السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم كما العادة دائما كنسجلكم على الفياق بكري بالذهب مشري. المهم هنايا فقت بكري، اول حاجة درتها سلقت الباربه، درت الباربه طيب هكا باش نحيدها نخليها تبرد، بغيت نديرها عصير. وهنايا لقينا الكوزينة نقية، شوفوا هكا كلشي نقي، كل حاجة في بلاصتها. هنا غادي نرجع الحوايج اللي غادي الماعن غادي نرجعهم الفيترين، غادي نرجعهم لبلاصتهم، والحوايج اللي غادي يبقاو في الشبكة غادي يبقاو في الشبكة. هنا كما راكم تشوفوا هاد السربيته كنصبنها بالليل وكتصبح ناشفة، شوفوا الحرارة اللي راه عندنا في بركان. المهم هنايا كما راكم تشوفوا ما عزيزش عليا نحط المعلقة ديال، المهم فاش كنكون نطيب ما عزيزش عليا نحط المعلقة فوق الكوكوت اولا فوق ال potager مباشرة، كيعجبني نديرها في ديك هاد المعلقة ال rose، ودائما كنقول خصني نبدلها نجيبها في الكحل ونجيبها في الابيض، ال rose جات ماشي عشعه. المهم نقضيو الغرض نعديو، راه باقية زينة وباقيه صحيحه وراها عندي قديمة مع ذكريات. المهم هنا كما راكم تشوفوا هنا كنوريكم يعني كيفاش صبحت عندي الدنيا، كلشي نقي كلشي هو هذاك. فاش كتفيقي الصباح وكتلقاي الكوزينة نقيقيه وكل حاجة في بلاصتها، كتشهي انك توقفي في الكوزينة وكتشهي انك طيبي الفطور، يكون كلشي نقي كلشي هو هذاك. بالخصوص في هذا الصهد هذا الواحد شحال ما يعني جمع طرايفو بالليل راه احسن. انا ماشي دائما كنغسل المواعن بالليل، المهم مرة على حسب. بعض المرات كنكونوا دايرين غير ال goûter هكا في العشية، كنغسل المواعن مور العصر هكا في العشية، صافي الكوزينة كتبقى نقيقيه. هنايا مهم مباشرة كي حيدت الكوكوت درت واحد الحرشه لراجلي. المهم هو فاش كيبغي يفطر في الدار كيبغي الحرشه، ما كيبغي حتى شي حاجة اخرى من غير الحرشه. وهاد الحرشه هذه خواتاتي درتها بالسميده البيضاء، كتجي روعه وكتجي بنينه، خلطت معها واحد شوية ديال الفينو. المهم ان شاء الله شي نهار نشاركها معكم، كنت مزروبه راجلي كان غادي يمشي للخدمة ودرتها بالزربه، داكشي علاش ما شاركتهاش معكم. وهاد البليصه هذه غادي نفرش فيها، شوفوا تبارك الله راه هنايا شي 7:30 تاع الصباح، وشوفوا تبارك الله الضوء يعني الشمس حامية، يعني غير اللي تكاسلت وصافي بغات تنعس حتى ل 8 وحتى ل 9 وحتى ل 10، وكاين اللي حتى ل 11 كاين اللي حتى ل 12. المهم راه كما قلت لكم الفياق بكري راه بالذهب مشري. الفياق ديال البكري كيخلي الصحة ديالك مزيانه، كتكوني راشقال، كيكون راسك خفيف، ذاتك خفيفة. والله العظيم البنات انا مجرباها، راه فاش كنصبح ناعسه شي نهار زعما نقول ايوا هذا النهار ما عندي لا خدمة لا حتى شي حاجة، نصبح ناعسه حيت زعما حتى ل 9 ولا 10، نار يا البنات كنصبح مدوخه بحال كنت كنكمي الشقوفه، وحق الله العظيم يعني ينبوق لي النهار كامل وصوتي مبدل بحال شي راجل، حالتي ويامي. ولكن ان شاء الله غادي نرجع بعدا ندير الرياضة، حيت فاش ريضت la salle مابقيتش نمشي الرياضة، حسيت بداتي كلها مهلوكه ومدقدقه وما عجبنيش الحال. المهم ملي فطرنا وجمعت الطابله، المهم هنايا اول حاجة جيت نديرها مورا الفطور مباشرة هي الغداء. هنا كما راكم تشوفوا درت الدواره الطيب، كاين اللي كيقولها الدواره، كاين اللي كيقولها الكرشه. المهم اول حاجة درتها شوية تسلق مع الخل وشي ديال الملحة وشي ديال الحامض. المهم فاش بدات كتسلق ولادي فاقوا بالنعاس، فوق فيقتهم الريحة وما عجبهمش الحال، بحال شي حاجة راها في الدار ما هياش، شنو هذا الشيء، شنو درتي لنا الغدا، شنو بحال ما شنو كاين. راه غير الدواره درتها الطيب. شوفوا البنات انا دوارتي خرجت كحلة، درت لها الخماره ديال الحلوة، درت لها الحامض، درت لها حلفت لها بغات الطبياض. المهم ماشي مشكل، الدواره كتكون هكا اللون ديالها، ما عندنا ما غادي نديروها، كتخرج من عند الله يعني هكا بيضة، وكاين كتخرج كحلة بحال هكا. المهم كما راكم تشوفوا هنايا درت شوية ديال الزيت البلدية في الكوكوط، زدت عليها الدواره، العطريه، الكمون، سكينجبير، الخرقوم، شوية ديال التحميره والقزبر مطحون يابس. وهنا غادي ندير واحد المعلقة مع مرش ديال المطيشه ديال الحك، وزدت عليها المعدنوس، ما درتش القزبر البنات، غير المعدنوس والثومه والحامض مصير. وصافي هنايا غادي نشحرها، ماشي غادي نشحرها بحال غادي غير نحركها هكا مزيان باش التوابل يدخلوا فيها كاملين. صافي وغادي نمرقها بشوية ديال الماء الطايب، وغادي نردها تصفر حتى طيب واحد شوية، وغادي نزيد عليها الزيتون خضر. ما كاش عندكم زيتون داك المثقوب ديال المرقه لا داعي، المهم انا بغيت نديرها هكا حيت ولادي ما كياكلوهاش، وقلت نديرها هكا يعني، وما فيهاش حتى الشحمه، درتها غير بالزيت البلدية باش راجلي ياكل بها شوية وصافي، حيت هو ممنوع عليه هاد الحوايج اللي فيهم اليدان. وانا راه ما عنديش مع الدواره بزاف، يعني البكبوكه عاد ناكل بها شوية، اما هكا راه ما عنديش معاها بزاف، يعني ماشي ما ناكلهاش وماشي عزيزه عليا، هكا شوية وشوية. المهم غادي ندير معاها حتى شوية ديال الكريني، اللوبيا كريني خضراء، حنا في بركان الجهة الشرقية، هذه هي الوقيته ديال ديال الكريني. حنا كناكلوها بزاف الكريني، كنديروها مع اللحم. حنا في الجهة الشرقية كنسميوها الكريني، يعني هي اللوبيا خضراء. هنايا درت الكوكوط، درت فيها عاوتاني واحد شوية ديال المطيشه ديال الحك، القزبر ومعدنوس، تحميره، البزار، سكينجبير، الخرقوم، واحد شوية ديال الزعفران ماشي بزاف، ومع زويته بلديه. صافي هنايا درت هادشي في الكوكوط وغادي نزيد عليه الكريني. كما شفتوا هنا كانت عندي في ال congélateur، دابا راها رخيصة الكريني، فاش دخلت كدير 30 درهم، اليوم الحمد لله راه رخصت كدير 10 دراهم 160 بحال هكا، مرة 160 مرة 10 دراهم، ما طلعت ما هودت بزاف. وهنا هي الكريني وجدتها البنات. المهم صراحة كتجي واعرة، ودرت فيها حتى الثومه، نسيت قبيلة ما درتهاش وما ذكرتهاش، هي دايرة معاها حتى الثومه. وهنايا الدواره ديالنا زدت عليها شوية ديال الزيتون وخليتها كتشرب ديك المريقه ديالها باش تجي معلكه. وكما قلت لكم راه ما فيهاش ليدام نهائيا، ما درتش فيها الزيت الرومية وما فيهاش الشحمه نهائيا. هنايا غادي نجفف، المهم غير بهذا الجفاف هذا الصراحة صدق لي واعر، عمرته غير بسانيكروا بوحدها. وهنايا فيه داك ال système كترشي سانيكروا وكتجفي بلا سطل بلا حتى شي حاجة، ومع دوك الجفاف اللي كيلصقوا فيه هادوك فيه خمسة، عفوا خمسة ولا اربعة، قال فيه اربعة، المهم يمكن فيه اربعة. ايوا صافي. المهم هنا جففت المراح كامل، وهنا غادي نحط لهم الدواره. صراحة كتجي زوينة، ماشي كنحط لهم، كنحط لراسي انا وراجلي، اما هما ما كلاوهاش. وقلت لكم الريحة هي اللي فيقتهم، ما عجبهمش الحال وحلوا السراجم. المهم ما عجبهمش الحال، ما نعرفوش غير ولادي ولا كاع ولاد الناس، ولادكم زعما، بغيت نقول ولادكم. المهم كما راكم تشوفوا هنايا الا حكرتوه ما فيهاش اليدام نهائيا، وغادي راجل ياكل بها حيت هو كيخاف اليدام، وهو عزيز عليه الدواره بالحمص، ما كيبغيهاش هكا بالزيتون. انا درتها بالزيتون حيت الحمص ما عندي ماشي مرطب، وعاد درتو يرطب. بعدا انا كندير المونتاج وتفكرتو خصني نمشي نغسلو ونصفيه ونديرو في congélateur. كيعجبني الحمص ديما كيكون عندي في فريغو حيت كنحتاجو بزاف، وانا عزيز عليا الراس بالحمص. هاد المرة فورتو ولكن ما عجبنيش مفور، بغيتو مع الحمص. وكنستنى اختي تجي من الداخلة، غادي ان شاء الله تجي في هذا الشهر ونديروا الحمص نديروا الراس بالحمص وناكلوه مجموعين، حيت انا بوحدي، حيت راجلي ما ياكلوش ولادي ما ياكلوش، انا الراس اللي كناكلو. وهنا شوفوا داك الجفاف كيفاش رجع لي المراح كيشعل. واحد الاخت قالت لي ما تقوليش المراح، واختي قالت اختي كتقول لي ما تقوليش الكراج. انا صافي هذا مراح، المهم راه مراح هذا، حنا كنقولوا المراح في الجهة الشرقية. كاين اللي كيقول الحوش، الحوش شحال هادي كيقولوا الحوش ولا بحال هكا، حنا كنقولوا المراح. المهم شوفوا داك الجفاف كيرد لي المراح واعر، شوفوا نقي تبارك الله وكيبري. المهم شوفوا هنا فرشت هنايا فين غادي نتغداو، ومن موراها عندي شله ما يدار، وكنت مزروبه داكشي علاش درت لكم الفيديو قصير بزاف، عمرني ما درت الفيديو قصير كما اليوم. المهم الدواره جات بنينه بنينه، ما فيها لا بصله لا مطيشه، كما لاحظتوا ما درت فيها لا بصله لا مطيشه، درتها هكا وكتجي بنينه لواحد الدرجة ما تصوروهاش البنات. هنايا راه يمكن لكم تزيدوا معها الحرور وترشوها بواحد شوية ديال المعدنوس، كتجي فنه والمذاق ديالها صراحة جا واعر. وحتى الكريني جات زوينة البنات، حتى الا بغيتو ديروا المرقه بالكريني من الاحسن ديروا الكريني بوحدها والمرقه بوحدها باش تجيكم زوينة، باش يجيكم زوين اللحم ديالكم، ما يجيكمش مرغدن بديك المريقه ديك الختوريه ديال الكريني. المهم شي نهار نشارك معكم المريقه باللحم والكريني ان شاء الله يا ربي. ومن موراها شاركت معكم ال goûter ديال لوستي، كنا مشينا عند لوستي وجلسنا عندها في العشية ودارت لنا هذا ال goûter هذا، وقلت نبارطاجيه معاكم. المهم دائما عندي لوستي، دائما كتلقاي عندها الحلوة في الدار، معروفة لوستي بالحلوه ديما عندها في الدار. انا صراحة ما كنديرهاش دائما، لا درت كندير كيكة مرة. ايوا الله يعطيها الصحة، المهم حطت لنا هذا الخير كامل، وعندها الملوي ديالها والمسمن صراحة فن. لوستي معروفة بالمسمن والخبز، كدير الخبز واعر والملوي ديالهم مسمن تبارك الله عليها ما شاء الله عليها. وانا نقول لكم السلام عليكم وتبقاو على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.